السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في ظل البرنامج القرآني سأتمم هذا البرنامج اليوم. سيكون معنا شابا من مدينة أرفود. سأقدم الورقة التعريفية الخاصة بهذا الشاب، فهو بلال ماجد من مدينة أرفود، لسن 17 سنة، يدرس في الأولى بكالوريا. سأترككم مع هذا الشاب وبهذه القراءة الحسنة وبصوته الجميل. سأترككم مع هذه وبركاته. إخواني أخواتي، أريد أن أشكر أخي عبد السلام على هذا البرنامج الطيب، جزاه الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا. له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا حاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من عناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا صدق الله العظيم. ونطلب من الله عز وجل أن ينفعنا وإياكم بهذه التلاوة الخاشعة وأن يجعلها لنا في ميزان حسناتنا وميزان حسنات أخينا ماجد. ونشكر الأخ مجد على هذه التلاوة. إن شاء الله في الفيديو المقبل سيكون معنا قارئا وهو صاحب هذه القناة. سأقرأ آيات بينات من الذكر الحكيم وبعدها إن شاء الله سأتمم البرنامج مع الشباب الذين يريدون أن يشاركوا معي في هذا البرنامج. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.